المظاهرات اليوم في إنزكان كتعتبر من أخطر المظاهرات. قهوة تحرقات، pharmacien ترتقات، تسرقوا منها كاع الأدوية وتحرقات، الفيديوهات راه صورناهم، البنكة تحرقات. دابا الناس كتجري، مشاو دخلوا القيصريه تاع الذهب، بداو كيطرطقوا في القفوله وكيسرقوا الذهوبات. من بعد هادي مشاو للقيصريه تاع التليفونات، الناس كتمشي كتجري باغا تعتق السلعة تاعها والحاجة اللي تسرقات، كيحرقوا المحلات. مرجان تحرق، طوموبيلات تحرقوا، صطافيطات تحرقوا. حنا نخلي على الامن وداك الشيء. علاش هاد الناس مشاو للقيصريات كيسرقوا الذهوبات؟ وعلاش مشاو للقيصريه تاع الناس اللي فيها التليفونات وفيها السلعة تاعهم؟ ومشاو لل pharmacien طرطقوا، الناس كتقلب على الدوبوان والفانيد. الصراحة ما مظاهره ما والو، هذا الشيء بدينا كنفقدوا عليه السيطرة في المغرب. والمشكلة الكحله غير دابا هاد الساعة مع 2:30 تاع الليل وصلتنا انه غدا بتكون في الاقاليم الجنوبية. يلا ها هما قال لك غدا، يعني اليوم غدا واحد ولا جوج راه بتشعل في الاقاليم الجنوبية. ها هي حريره اخرى. يلا حتى بقى راه واخا تعيا ما تقول لي، تعيا ما تقول لي هاد المظاهرات جاو هكاك، راه ما يمكنش تدخل، كاين واحد التدخل. علاش؟ لان حاليا كاين دول ما شدوش كاس افريقيا، هو غادي يتلغى، هو غادي يتلغى. بقات شهر على ما تنعتقد، شهر ولا نصف، شهر ونص، ان مجلس الامن غادي يصوت على ان الصحراء واش مغربية ولا ماشي مغربية. نط هاد البلباله، واش في عقلك زعما منطقيا هكاك تبقى شهر ونص حتى الجزائر خسرت ملف الصحراء؟ من الجزائر شافت راسها خسرت ملف الصحراء، شوف اش دخلتنا. ولكن راه المشكلة كحلة، واش ملي كيقولوا الناس سلمية خلوها سلمية، خلوها سلمية صافي، وخرجوا الناس سلمية ويخرج ها هو ردة فعل. والمشكلة دابا انا مع دابا جاي من شي 2:30 تاع الليل، الدراري عندهم 12 عام 14 عام اللي كاينين. باش نقول لكم الحقيقة راه ما كاينينش الدراري الكبار، غير ولا 12 عام 13 عام 14 عام اللي كيلوحوا في الجروفه. واحد القافلة تاع شي 30 دري كيطرطقوا المحلات وكيسرقوا. فين هو شنو واقع في هاد البلاد؟ وما كاينش في المغرب، في الحسيمه، في كازا، في انزكان. بعدا راه قالت لا اله الا الله محمد رسول الله، انزكان راه ترتقات، انزكان راه ترتقات، كيبانوا ليا المخازنيه عيا وكلشي عيا، ولكن راه باقي في هاد الليلة. دابا الناس راه كتجرو، الناس خليناهم كتجري باش تعتقل المحلات تاعها، الناس راه كيدخلوا كيشفروا. وتا مسؤول واحد مغربي يا صاحبي يخرج يهضر، خرج شي مسؤول اصاحبي باش تبرد القضية. راه ها المشاكل، ها المشاكل، ها بنادم ما كيفكرش. ها علاش كنقولوا من الاول ربط المسؤولية بالمحاسبه، ها علاش كنقولوا خاص محاربة الفساد والمفسدين. انت وزير كيجي كيشفر 40 مليار ولا رئيس جماعة ولا كيشفر لك 40 مليار سنتيم، وفي الاخر كيخرج بشهرين تاع الحبس غير قابل للتنفيذ. ها السبب، ها فاش وصلنا دابا. او دابا اش نديرو دروك؟ يلا مشاكل، خاص شي واحد يخرج دابا، خاص تبرد القضية. وهذا الشيء انا مآمن به، مدخله فيه دول خارج الجزائر داخله 100%، وبراهش ما فاهمينش هذا الشيء. راه بقات غير شهر المجلس الامن انه يصوت انا الصحراء واش مغربية ولا لا. غاد اغبى مظاهرات هي اللي درتوها دروك، اقسم بالله، حيت ماشي الوقت ديالها، ماشي الوقت ديالها. دوز شهر ونص نشوفوا مجلس الامن واش غادي يصوت، لان اغلبية ان مجلس الامن غادي يصوت انا مغربية، وديك الساعات نديروا مظاهرات، وديك الساعات اللي بيدير المظاهرة يدير المظاهرة، ديروها نتوما ماشي بالجروفه، بلاتي تيصوت مجلس الامن بالضبط قبل التصويت تاع مجلس الامن. ها هو غدا بتنوض لنا في العيون، يلا هاي الاقاليم الجنوبية غدا بتنوض. يعني كي بيدير تيصوت هذا مجلس الامن، الجزائر تقول لهم ها شوفوا، كنا كنقولوا لكم ها هما الصحراويين بحد ذاتهم ماشي صحراويين، هما فيهم مغاربة، ها هما راه ما قابلينش بالحكم الذاتي، يريدون الاستفتاء. وها هو واحد النص في المغرب مشى، داكشي اللي بغات الجزائر تلاقاتو. ولكن راه رغم هادشي مسؤولين مغاربة حلوا اليدين تاع الجزائر، الطمع ديالهم، القرارات اللي كتخدم غير المصالح تاعهم الشخصية، عدم محاسبه المسؤولين، ربط المسؤولية بالمحاسبه، ها علاش دات. راه هادشي حنا عارفين ان الجزائر داخله، ولكن راه انتم حليتوا البيبان، درعتوهم ليها، درعتوهم اللي تدخلكم. ويخرج شي مسؤول، هادشي راه بزاف، تنقول لكم هادشي راه بزاف. اليوم الطوموبيلات محروقين تاع مواليهم، لا حول ولا قوة الا بالله. خاص شي واحد يخرج. انا ضد هذه المظاهرات لانها ماشي سلمية، وانها جات في واحد الوقت حساس بالنسبة لنا حنا كمغاربه. بالنسبة لي انا كمغربي جات في واحد الوقت حساس. خويا بيخرج قلت ليه ريح الدار، قال لي علاش؟ قلت ليه اش كاين اش كاين اش كاين اش كاين. قلت ليه بقى واحد المدة تاع الزمن باش مجلس الامن يصوت على وحده الاراضي ديالنا، وهنا راه كاينه الجزائر داخلها. بديت كنشرح ليه ماشي في مصلحتها الان، ماشي دابا، ماشي دابا، وكاين كاس افريقيا وكاين كذا، ماشي دابا. والمشكلة حتى الدولة الرد العنيف، واش ملي كانوا كيديروا سلمية وما تردوش بالعنف، ها هو بيخرج وكأن اشخاص في الدولة المغربية بحد ذاتها بغاوها تشحل. راه هادشي اللي كتبغي تحلل السياسة كتفكر انه كاينين ناس في الداخل بغاوها تشعل، هما بغاوها تشعل. الله العظيم هادشي قلت على الله ودي يخرج شي مسؤول يبرد هاد العافيه. بغاو مسؤول يخرج، مسؤول يقول لهم غادي نديروا ربط المسؤولية بالمحاسبه وغادي كذا وكذا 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 ونقادوا المستشفيات. هادشي كامل داروا سبيطار الحسن الثاني، ماتوا دوك 8 الناس، بدات القضية كتشعل، دخلوا دول كتدعم بالمال، لان الاغلبيه، لان حاليا انا حضرت المظاهرة راه اغلبيتهم ماشي ولاد المنطقه. انا كنتحمل المسؤولية ديالي، كاع الدراري اللي جاو الاولين في الصفوف الامامية ما كانوش ولاد المنطقه، ما عرفناهم منين جاو. دازت واحد 4 سوايع ولا ما عرفت 5 سوايع ولا 6 سوايع غبروا، صافي بقى بنادم مقدم.